يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. جنين بتاعي جوجا فلو مو دي بنميلا نسيم فلا هادون كليلا هاتاكو هاكو نكمو هاتاكو هاكو أمن دخم مخوم مغيين إيخان تقليد كم مخوم مغلين دينو مغيين فسمان تاتا نيونا هاكو مغيين غاكي نيامنا باكلا ونيالي أمن دخم مخوم مغيين فال كلا عليه الصلاة والسلام. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الفائدة الأولى فائدة فلفلو اعلم علي تلولو ده كلام كتبول جاب مكان انت مولا تنبيل لادون نتي أكالو أيها المشفق على سربه انت من بسلان إلى جماعتي المنتقد لكسبه انت من بيبلوني على السخالة حفاظ السنية نعمل ابي من تلفوز السنية أن الخيور كلها خير الخيور جمو الخير أن الخيور كلها خير ممبئ مجموعة كابب كفرين منتو في اتباع السلف السلف ولو بلانكول لا حول ولا قوة إلا بالله. أكو السلف ولو بلانكول تو مسكينة نيجي سنة يفرين في السلفية كانوا كتبوا السلفية المتوقعة يبقى السلفية كنتوا ليبين كلام مغول يبين تحكرا سبحان الله نهكلين حدا ما يجي سوالة نجي سو وحده مغولو إلفت فين كلا على كتابه إلفت إبابيك. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. أقول الشرور كلها مضمونة في ابتداء الخلف. أقول كوجا خبيه مجندي مغلبان لبيدان كل فرون أقول ملتاني على ساري خير بي سلفولو نين كران كتبو كوكو سلفولو تلقائي اوتوماتيكمان ابي سيبو لما نبي البلاتوكو نعم السناسيوم. فلذلك يطلب من المكلف اتباع السلف الصالح في العقائد والأقوال والأفعال. كل حاكي نيني بنيني مكلف وبلا يتلولو دي صند ما يتلو يحابين أكوي بنيني مكلف وبلا حبول السلف نما يلكو إلى عقيدة توتو إلى كما كانت إلى فور كانت نتولا ما تهبوا بيلي جنتي كوك تانتي ينكولا ميجي فوق ينكا بيلي جنتي. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا
فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فكل ما كان في الكتاب أو السنة كرم كتبوكو الملم أقول من بي كتاب السنة أو أجمع عليه العلماء من بي تربي كتاب السنة ننتم لنا لغي مد مما الراشدون لنا بالبكندري ملو كتن يلو بلانكو لا تبلانكو نيا ساحرين لا لنا دكوي بلانكو نيا ساحرين لا تنتم تاتو إني أقول كابي بالبال ساحرين يبقى سبالة يا عمي بلانكو يقول ساحر يا تربي فوري نحن جميلنا يفوتي نحن جميل حنو نجلو يحدوي والكاتا كرم تبودون فوكوتي المقتدى بهم موسى يحمل الله فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت قضيت ويسلموا تسليما. يا كرم كتب ولا حرف الصفاي ما لنا ملامة إن أتي توحين سوسو هانت باتلكم حرف الصفاي نيالا إنت حقوق تم تكيت باتلكم مؤمن ينفو مين ينك إنت أبو مؤمن ينفو أحافو نامي نتني ما ينكت إنت أبو نيلا كلين كنكم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. إلى عقيدة التو أني وأقوالهم أني لكم كملوا سيبون وأفعالهم أني لبارون سيبون وهيئاتهم أني كينيا سيبون السنية المحمولة كينيا كتتار ورجن تبين إذ هم الذين شهد لهم الشاهد هاتوا سيبون كرم كتبون صحكم لا رحمه الله أجدين يسفل مغيلي أمانة لجنت أمانة علمية لا مانع من لا تبغوت لندو تو أني دينو تو نابكم لسين نماتو nakili ni mo sifa do mi keku ke ba sifa info asa magwa ama minga habe fu fa futu fa la fu na kata mo tola ise mo khabara kenno minke o fu mo gole ise lala itelefta ma to minke mo khanyinti lakum kana mo khanyinti mo lakum kana mo nyas patro minki mo nyas patro minki mo salu jomu al kanansi al qiyama fuar janna silu batasoni andi الممكن سلجة حنا مدومة سكوس مقاعد كهلا بوجي بارو بارنا موسم بجة حنا ما نتولو أنيم بارينلو ميلو تنبتا ميلو بناري نميلو بلولا ألوم بيك إسلام بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انت خير طال سيلا خيرته المن لبطول من تلا المار جنة كلن كده ما مكسل جهنم ما المن كنا ديال المكسل كنا جوا ما بين إن خير كوتنا نلقى من مستوصل يالني بس لندين فين البلو كوتنا نلقى من مكسل ما متنقلما المصاب ما بلا ما مكسل صاب جواز فم بما التعالى سبحانه وتعالى أتلخن خير ولون المن خير ديال عليه الكننسي القيامة فور جنة السيلو بتصني يعني المنكس لجة خن مدوما سكوا سفقا كهلا بوجي بارو بارناي موسم بجهنم انتلو أنيم بارنلو ميلو تنبتا ميلو بناري نميلو بلولا ألون بيك إسلاما على كنا موسي على ما كان ده بخانتون نميل بناري انتو فوق خاطر بسلك على سيم فهم سلو من على مفني سيري التي هوكي حرمت الله بارو ماسي نبي والحدا بكم لا توبا إسوار دولك أنينك مخو من باخر خير لا على كتابولا أنينك مخو من ناخر خير ها بكم لا كتابو كان إن شاء الله يساوي ماكو الشيخ عبد القادر جابي أي مالونينك كرام كتبو كرام بام مارين فولو لميتولتي المليما كرامبانغول تو موسامن توخو فوتا بار مغناني بيجي والفين كنت مغول بالبتغي إسا ماكو 46 تفا 40 كتبو 45 40 شيخ يدالي مغناني توخو فوتا بتغي بون دونغا نيلو توخو فو يالا كرامبانغول هافو كالينغي توخو غانغولا مغو فنغا مي فنغا لا مغو توخو فنو ولا هاكا سمي إما من تلا بيسك مغدو بيجي هادي ميكو مين فو يا سامولي كلين كيما فو بني افو لون كلين موسستو مين بافل على مغلم او موسستو ولا كان سن صوب ولا الكو يبي من كلام بولو وخا بولو برنو الله كيل عليه الصلاه والسلام اترن ابو طالب توفل ده عبد المطلب توفل ده اكو انا ابن عبد المطلب ولا فخره الله كيل عليه الصلاة والسلام والمقدوة تيبون دولة بري مودو سكو دوكي أسكون دو ساكي كوتو سلالا نيمي كيكو كوتو فسرو سديا مغلبو بلين كودو بنالا في هو فولي إبو فولي هو دون كيلا سندولا علي برومسور فادغال من يملاما مبكوبيا كرانشو يدادي لكتابو دو كران أكون هنو جي كتابو يخران على برونسور فادغا تنت كرام بانغاتي جافل تن كرام بانغو جراس كنا نما انتو مالا لكم هول سكول كينيا لو انت جان كوكتل أكون هنو كتابو يخران أكلما دي كتاب سابا مفين دي بوريرا أبابا ني بابا فمفين دي بوريرا على برونسور فادغا هاين فو انتو خامي أكون من كتابو إنك ni hanyin kitabu fahamu ki salon kinin kitabu kela inte fulanti ibaba na baba faranta fulanti afu suskan tan karambaya bulul le sortata to bululu abeto do ko mudonti karamba dingel to isabe mako 40 silimanga karamba alim ne malama aha karamo ya sembe wala barama futi dol bulla de aha kono kono buy bulla le ha shawra ñu xaaro tutul fa ngabulu mfa ba ka so alim ne malama ko ku karamba dingal ko ñi maale lon tito am ma dingal lon dole lon tito bon aje kuma ko to takhassusul ma ko to londo lankir mata do aba maringal to nyami na man lankir ma dingal to nya e ko me ñi ma lankir mata dingal to nyami na fana aha adingalu shawra nyoya ha kula nyorima min sayiti la konni ne min be kebato kabiri ho nyaaje
ikombo bismillah isonta womu kawo kubalati jahango na la tata ya na dohoya adoko khata yisigi dingira to atente jamina womu kawo ku altala fanga la mo kata marina le molti bari ahala wuli jigo mimma al hajigo mafala de hatubu lonnal fanam bota ke banyinto to yin fanam be sonto male ñil fanam be sonto lo ma dunya fanam be sonti ma mil hilo karan kutubo yinu almina malama karan sitafa 45 ya dali 45 ko ñil be bota ke ba klingin to mo almi amin momin la kari bon bi nin karan kutubo mo almina malama janim be tala jawo jam folo mo ni be namela inse in fola ha don kilila ha ta ku hakun na kuma ha ta ku hakun amman da kham mu khoye i khat taqlido kem mu layla dinoto mu khoy fisman ta nyawunan ha ko mu khoy ngake nyamina ba kala onyale amman da kham mu khoye fa la kila alayhi salatu wassalam nyinne mu leslo tanyati harinna mu folo fa jati ma karan kutubo almine malama alaha kitabu kele soniyate hasamu wala karangate ni hila tarjamatu la saha ila siratu ila tahanya la saha ala ho soniyate hasiya dingati karan sankun fana mo karanga soniyate o fana nye hasiya karan kutubut ibe habdo kele bari karan kutubo ha kitabu min wala fi karan sankun pli para wala sharhu ate shugula jawta mo wala karangalla ba ni mo min nga jamma gunge salon ne hada mading na shugulo guliya ta fandola fando ase ame fangasto jima ha tugu sefero be hatta durin wakati ferlingal ma ni to fonoro wakatu mo wala karang faram be hatta durin yingiro ma ani la saharo ni jadi be kurala yingiro la kalibilu be ibulus sahato jadi te kurala kitabo ingila holu bule noto ikorita ime foro to kibe wala firo kele ko me do hakinya min abeke no altala no asaku fulale kunne mo beku nge kitabo mimma nahjatu salik karan kutubo alhainke adingi ha sharhu dol kala kitabo karanta mo samambulu mimma ke kitabo indronte kafet ba fana bijina karan sankun ala talibulu ibe nyala to mbonine mo min be karan ikome karan kanjura ke balu alem tar ke balu karan setilu alem bal fodelu ale surba ke balu mo min be karan abe keta karnabaleti bari safo lilleti go manya kuto kuntunun kudo logo termbalale nizamu kutato o mu jamanti akoto ha organisation ke ni hat ko tanya la sa ha organisation ke ha karanga fungo ha nizamu do kala ikome madrasa be from mimma ha tuatel watoto tuba dinke follow plupart a habitu nyinine ngamimme a habitu nyinine face a bikara adu alenga newo fanan sahata amammo hobo mo fanan to hafo ko kankar ko ndabol karnante do karanna amammo bo mo to ante mo hosu do mo hosangol do mo buhari alti ndero dinga mutinja wontiji amin benata silan dorom mo londo mu nelati alabulu be se karanga nyini bar be me asoto be se godo nyini be me asoto nyini ndo lebe mo ko masoro lebe alama baratenu ha atele mo la hamilu ken karan nin khatara le tego man nya kutu kunturoke mo ko milu karan tabula no tanyi nizamo continue la ngamira atren lefta kelle tuba ke marjauti lonni nyini naliye bari qadarullah wa ma sha'a fa'al ni altala lafta minna wal sake ani mo nen mamben amadi atala londo to ani mo nen mamben mo min khata fanga to hola bo ala mo hol bato ko to jango bato bari otumo mbari fulolu londo bibulu mbari man gal londo bibulu
wala se sede ya insifalla har khatratul halon bar moktar sede wala se to fay parce que atul meta mu holiya comme betenne ala londo wo karan kutubo la londo ni mansi jahango mimma wahdo intending asita male haraman simba directement asita la ma indirect misal to ngafo na mi nyonje amon kul kilim fonye bari ngala saha atele talibu li khantul baba lukara ala talibu la lam tarkeba wulu wala khantul baba lukara akana ki en ko jahango misal to ni jahango ni si ku tabenta jahango e karandi asatra mon alifulo bay sa ko be karandi ni sen no fon mo dantal le karanti to ko to mo do le karanta wala to wala tanna mo holu hakko longo e hakko le moti ni alha mo ko ke minti ni khana karabuli me ke fenkite alha khaira wodi mo khoma ite ko kinta fe khome tulula aketa dunya mata ketal jammati ite de kele fenti limi ki ko fen fananta bolito jadi be mo khole sala folo mum babulu kar salamu alon ko ni meni soto na fanga ye ni khani le kitabu le saha ise karamatul jato akoto ka o kolem ni la kitabu yinke misal to ise ta jamano dol kan lonnal butito lonna balu bari tatara bu jamano le kan bari ni man ta jawo jang ihi tudin ko ko je la halondo yil kafu miri tata nyafe wolna ta kawela akoto ni le londo kunto ani tele doctorat a valeur doctorat la ni on ka signatan ile londo kunto ka fisoti valeur la munna ya khasoto waqti minna ani khasoto nyamina ani khasoto jamina mo ko to amun fatage jari anyala arabu janyala humma ko ni akarante bulale wana arabu kan sefero gemala halondo bule ni ko bule nya kendola amun ta jawo jang na kilin ni mo altala la kuto siginalti ni ko kibi lola ala la kuto sigirnya ise toto intending iketam baringa tomati ba ketam baringa berseti ketam baringa jahangoti ketam baringa fatafingati fismantia min bi bulu nte man da kun soto mo bulu wala ni ngajele intara baraku kan nambaro bato nambaro dingira mbol to gosila ila khairu to gosila de nambaro min bato mbol to gosila ala le se fengeji na hadi mo homa ifani ngi sodu mo hoyna ase fenge ndodi tama misal dun ta am fanga jete misil mo munti ngam fanga yembe salla abiyen ko sabun tala sabu la bala ibaba la londo sto min to mismi ya londo a histo jonna a hasto karsala so jonna karsa min be to ko fole be hakanne hitat italon wa al haluma donga ket sabu di ta histo don ket sabu di ta histo misal don tol megen tam baba bulu isa i londo valeri tanna mo holo londo valeri tanna ito mfana kon ka don ko ni ini hajimbe folal sa min kita guitar goslata adi be guitar la gosla plupart min kita commerçant ta adi commerce la la plupart min kita lonna ta adi londo ni la plupart mbo to sabo be jokri ni honna tenne sabo ni no ni be jokri ni honna tenne don kita sabo ti te baba haylo kar sal kita sabo ti mbaba ne mam mo la kofin ko puisque tout le monde 45 ko ngeje halam tarkiba si alim ne malama wala o fanan kete geta balati ngala keba al 35 ko la talibo minuma mo ho khaddo ko to mimman fanno do kul kati o mo ho khaddo ko to isa fo mimma kakar alem bal fode ni o tata jamin na fayda karamangol fo mal stoptu mimbe tata jang woje si tom tale mimbi bulo sabula ili telefon mo mili karani halon dosto wo mo famba fanan ketatene ila talib ala talibu la talibu ni talibu kutal mamun wallahi ala talibu la talibu wal ni talibu kutal mamun yahadur khutbake ya min ka ni mato al musarani madilima al makili junubu khafaroti ani daraja kotota ndagam fanga je salla ntam misil mol to bongo na hakili bula school ko mu hasalo lo nyadi puisque en dolbe tamalol man salolo e baba man salolo e bembal man salolo mo dole hite nya koto kunto ha ko ili nya ita mimba nya itali itelala o fanan na tanya itete fanan mo hakane hadan londe
nge kuma le jahango belenko jahanga lonna fololu walla khani ma keren keren li kata muslimo simple ti jahango to iko alhamdulillah almuhinna lila parce que nin lon nin tije dino mele tangano nino sima ya ta jahanga kunda hansayi lonna mil botato walla kat sabu hala tanga ni ha min kani mato ni tantola ni ha min ke min mambe sawabama فلنلتمس لهم أحسن المخارج أو أحسن مخرج نيها منك ممن بسوما نا فسركوية نتندين ساكتني بانت فنتلا جدي انسا فسركوية مخون تيجي فودو ستابلو دو خطابلو كم الإمام مالك حابن جينا منا أكون مخون تيجي دو ستاب فودو ستابلو دو خطابلو فوق قبر دونكي والمؤلف كيلا عليه الصلاة والسلام سيدنا أبو بكر الصديق كيلا تنبي كولا من تو بيبي انت كاتل مالونات براس دوسة تابول دوسة تجي دوسة تا عمر بول دوسة تجي دوسة سيدنا عثمان بول دوسة تجي سيدنا علي بول دوسة تجي أبتني مناك دومي تا كيلا بول عليه الصلاة والسلام هدو تجي أتمم معصوم ولتي مغناني اللي بنداينا مغفل ستانتان مغفل ميتانتان مغفل جمان ستانتان لنا أني لون دينينا نيل أسفوي لما كي تانتان مغفل جمان ميتانتان النبي أمو أني جاهلو النبي أمو ميتانتان بسك معصوم لهم على كيلا لسلتو كيلا مغلو جاهلو من نوفر ميتانتان أسفو مغوما لكا تانتان تناحالو مغوما من لزا كا تانتان توتا أفكا تاتي كالا أسفو مغوما لكا يتا من يبولينتو harabe nta sawa mai sawa ko ngi bulante kadi so yekano so yimma donc tan sa fallu ngalaka lonna ani lonni nyinina nimmo ho botanyi groupe fulo ko lonna ani lonni nyinina mboto o kembutu fodi tata tan be mo groupe to anabe mo dum anabe mo yap bunda ferme tale wallahi ntola hadino min soto nten ninja lonni nyamina bi hakan halon tenne na hanga keba fololu nin hakilo be bitalla itolle ta hasiapo munne hi ñoxo mutaten afo hi ñoxo masilal ne ubi ñoxo kete mo holu kabri ala hida ina lihi sote horoma e me mo buña i dina to i leftala fu i lefta min buña la e se mo kilin na kutabiti ha mo kilin masilan bari mo holu me masilan de mo holu se sonne ni son tele sena wala hak Jaafar al-Mansur ka doxoy ako sondo me min be sisol kono ko fanga me okulu de ibe kule italila min si okulu ni haje mo wala xam mo il fin ko risi hanje jaminna bon comme ngena mo danta to fa ko ton tede ko il to fa isa dolbi yol mo to fa ta ante ta hakilo tata gosilla sta dol fo to fa ta selti bari to fa ta de bani bulati la ko fanan ko sa tara ako beleji mbe kuma la kitabo dolama ke bay ne kitabo dolma abata siya sayirigati alibula kitabo ko alibula sunno ko alibula kitabo ko alibula sunno ko be Usman fasari ila fasarla bon nga kitabo inneme ana fasaro comme ça nsena yele ko kutaka min nga kitabo nke karan kutubo ko ala kitabo into ko al faidatul ula ko faidatu folofolo ilam ali tulolo de karan kutubo ko maka nta mulla tambir la don neti akalo ayyuha al mushfiq ala sirbihi itam min besilandi la jamati al muntaqid li kasbihi itam min bi balunya la sakhala fas senya nyamin ebe min talafo senya an al khuyura kullaha ko khayro al khuyur jamul khair أن الخيور كلها كخير ممبة مجموعة كابب كفرين منتو في اتباع السلف السلف ولو بلانكولتو لا حول ولا قوة إلا بالله أكو السلف ولو بلانكولتو مسكينة نيجي سنة يفرم في السلفية كانوا كنتوا بدي السلفية لما توكنجا إما السلفية كنتوا إبي كلام مخول إبي تحكرا سبحان الله نهكلين حدا ما يجي سيوالي نجي سيو وحتو مهولو إلفت فين كلا على كتابه إلفت إبابي كيكا
kila sunna la lisa ta mai babe ke ka mi nga godin ni soto waha dam fatan korta na kili fasar londo ni londo faham londo mukilinati subhanallah أقوى الشرور كلها مضمونة في ابتداء الخلف أقوى كوجه بيه مدندين مغلبان اللبدان كل فلون لتو أقوى مولتاني على سهارة خيرو بيه سلفولو ننكران كتبو كوكو سلفولو تلقائي اوتوماتيكمان أبي سيبو لما نبيل بلاتو كوتي نعم ألسنا وسيوما فلذلك يطلب من المكلف اتباع السلف الصالح في العقائد والأقوال والأفعال كل حاكي نين بنين مكلف وبلا يتلو ده يسون دم يتلو يحالنا أكو بنين مكلف وبلا حبل السلف نيما يلكو إلى عقيدة توتو إلى كما كانت علينا فور كانت انتو لا ما تحبوا بيلي جنتي كوك تانتي ينكولا مين فوق كان ينتا بيلي جنتي نيتا تاتا ينفلين سيلي إنا تي لما تخالي يسأل تلا تراجي إسي موندو هيبلا كسانكي كونو انت كرام كتبو جلو سبحان الله ألا ممبن سواب ما حنا بارولو كينيا كندو يتنا ألا كان كاوان فنغلا كاوان فم فوفا فو من نفا فنفنا فنا هم بلا نمبروتو والهيئات واجتناب كل ما أحدثه المحدثون من البدعات المخالفة لما كانوا عليه أكو إلى كونتو إلى كما كانتو إلى فور كانتو أني إلى كو كينيالتو أنا تعالى كان كون صوب فين بيلا بدم مخلو من نفلو من كتا والسوسولات مغفلو السوسولات أجي سيبو لما كران كتبو المني ملاما أتلها بابا لون حسين تتي فالير من بابا لا تلها لون حسين تتي فالير من بكرم وبالا كان كتبو لون حسين تتي برا لك كتابو جنو أكو كو سيبولو إسافين ما كلنا نينكي تغوبا نينكي تغوبا فنجي دكتور ممر غزالي حفظه الله أبي كتابو ينكرنا لندو كينديا نيابي كاسيت لا أكوني مغوني لبوتا بي كنت دكتور عدو نيل بولده نيلو إبي فين كتال دان تغير الفوائي والله أدو إمان تا دكتور جمانكا نحكي كي بال ساكوما لكتابو ني سنو لا نيم فسرو دورم بون باري قالوا مغومن بكلو فسرو ني حتى بيالكو فانسا مغلو فسري ونيلو ني نافون تكلينتي لما كانوا عليه يترمب منك لأنه صلى الله عليه وسلم ما هي اوتوماتيكما ناكم على كون استلف ولا لأنه هذا ما توقفوا كتما برابكيل عليه الصلاة والسلام لأنه كوكيل عليه الصلاة والسلام لم يمت حتى مهد الدين وأسس قواعده وأوضح كل ما يحتاج إليه من الأحكام ثم أحال بعده على أصحابه أكو كيلا من فاتوا عليه الصلاة والسلام أجون توفدا أكو كيلا نعم إبه عثمان كومون نسلي كمان كتبوا كوكو كيلا من فاتوا عليه الصلاة والسلام فهدينو ينتمبين أكوتو خامت مت خادو مغول بولو أسكوي بني نعم أخدايتا من بيما أكيتو أكورالي ولا ناتالا تنبي يكون من سمين فعليكم بالسنة وسنة الخلفاء الراشدين أنا تال تنبي على سايبولو أكوتو نالما من جنتا طالب لسايبولو كمان كتبوا الكمل فقال صلى الله عليه وسلم كيلا عليه الصلاة والسلام عليكم بسنتي أكم بطل يامر الحبل السنة وسنة الخلفاء الراشدين بعدي أن كندن تميلو أبو بكر وعمر وعثمان وعلي الحبل السلوك نها كلين نمي مبولي السلوك بجحيم السلوك الله أكبر فكل ما كان في الكتاب أو السنة كرم كتبوكو الملامة أكم من بي كتا من بيتر بكتاب السنة أو أجمع عليه العلماء من بيتر بكتاب السنة ننتم لنا لغي مد مما الراشدون لنا مل بكندري ملو كتن يلو بولانكو لالت بولانكو نيا ساخرين لا لو نيا كويت بولانكو نيا ساخرين لا تنتن تاتو إبه أول إني أول كابي بلبال ساخلي لباس بالله يا مين ببلانكو يقول ساخا نيا تري بفوري نيون نجامينا يفوتي نيون نجامين هانو نجلو يحدوي ولتاتا كانوا كتبوا جول فوكوتي المقتدى بهم موسي يحمل له أو أسند إلى قياس صحيح غير فاسد
non te min keta sumandir sakharinti sumandir tinyarinti sumandir sakharin salon nyadi akoto sumandir ko mbata ko mo kan wakati sama ya kudo habla law hatuto lonna imaje arhono kon amade hadithuto amade ijma'uto jambutu ase qiyasu ke asa fengi saba fengi trend fengi min trembe hatuto minna tasoto labannata into woni folo teklinti de bari la ma hankutol be kili asol du ñombul mo me o keno folon la minga kitabu ni sunna ni ijma'ulo karan kutubu le kamme أو إلى عمل أحد من الصحابة ننت من كتر سايبا دول باروتي كما نسمين فو دائما الإمام مالك رحمه الله أقولين سايبا دو كما دو فو هر سايبا ني سايبا دو ما سوسو نمو حجة لت أو التابعين لهم بإحسان إما أنت فين ستوي بوسابين تو مؤمن بلاتين لكو نمالا إيه يا خيمة أكوتو من ناكي تنياتو يبتا كتابو السايبات سنو السايبات إما فين جلتو iha muhomin ya khayma londo babulu atata nyame ne seno la taqlido ke bundaina lonna seno la taqlido ke lonna ko hora seno la taqlido ke bara sa kanyadi misal tabata kitabu le sa ku do batabula nin ku bulata lonna ha kitabu kono sa maje aha sunno la sa maje aha ijma wala sa maje asadur khotol ke butu dur khoto insilen ante comme esperi kun kuluma ante esperi ite katakan dal tal sadima banin lonne en tataje ay darin karamo dola min bata nyato kar sa to bota silon ne lako pili par lonne en sabolola fana tata au contrôle je lonna se taqlido kel gan sifalto misal to kar sa afana man tamilla sa afana ngak tenne de afana se tambilo bundala puisque man dalila je hatu ga ilarun wala أو تابعين فهو دين الله قل دين الله تعالى الذي يدان به موسى دين منا وما خالف جميع ذلك فبدعة وضلالة أكون من بيسوسو ومبدعة في ليلة فلا يجوز العمل به مؤمن كم بارلالا وإذا علمت بذلك كله فعليك باتباع كتاب الله كرم كتبوكو كوني باتين بيلو منغاك انت بلا لا كتابوكو وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم أنكي لا لسنوكو وما كان عليه الصحابة أني سايبول ترم منك والتابعون أني ميلو بلا تسايبول نوتا والتابعوا التابعين أني ميلو بلا تتابعين الفرنكو قال أجيب جل مجنتين القرون الثلاثة المفضلة قال لك إلى ليس رأيت صحابة موسى جنراسون سبوا من فاجول لمدى خير الناس قرني والذين يلونهم أجل ما كوس سايبولوا أني تابعين ولا أني ميلو الفرنكو كي خبوا لكم من عقائدهم إلى عقيدته كي خبولاكو إلى عقيدته سبحان الله أبينا لكم في الحسين إبا جون سوتو بينا لكم كتول دام تلم فهما كرام كتبو كو علم نيما لما كوبولا سايبولا عقيدته كو سايبولا عقيدة كي باسيفا نيم بين فولا با فولا لا أبي مين فوكا با كلمالي ناكلي ني غسلو والي ni gasilo wali puisque shentan ase ko mastila moy ni gasilo wali algama tako kembi ku ne ken ngolo ikinga puisque ni hakaran kutubola harfu sifay mal ne malama inati tawhayin soso hanta batal ko harfu sifay nyala ita ku kutam takita batal ko mo min ngin fo ni man yinke inta ko wallahi mo min ngin fo aha fo nyami nete ni man kete inta ko njila kurin kan ko ba jabiro do biji tuma das kiyen khairoti ni altarar ke tati kadun kiti subhanallah ila aqidatul to ani wa aqwalihim ani lakum kamalu saybulu wa af'alihim ani labarulu saybulu وهيئاتهم أني كينيا لسيبول السنية المحمودة كينيا كتتار ورجن تباينو إذ هم الذين شهد لهم الشاهد هاتو سيبولو كرم كتبول ساكم لا رحمه الله أجدينو لنسفل مغيله أمانة لجنت أمانة علمية لا مانع من لا تمغوتو لندو تو أني دينو تو نابكم لسين نميتا na hakili nimmo sifa do mi keku ke ba sifa info asa magwa
amma min ka habe futu fata ko na ka ta mo matola ise mo khabara kenno min ke wo fo mo gole ise lala ite lafta ma to min ke mo khani tila kuma kala mo nyas fatro minti ise nyas fa kitabu inje nyas far nyamine ise nyas fa si jama nyen dunya kono ha fa ko ni ali mbonta ko to subhanallah idh hum alladhina shahida lahum ash-shahid aku hatu saybolu sedo ata walle ndeni safon na kuma to kotoma alta la ata mo millar janna dungala ita habul ko idun lafta talar janna le hana bulla qulu to takhrin ko yin fadisa kele na hakili ar janna mutakhallal tini fota jele jahannama ya jahannama lo ta daraja bi worola alta lahminda bi woronin konon to bebe jahannama dingel ma konon di molta dunya kono min setta be to fema sigi klimin ben kun dunya hata adamu hanabla sayna ni bala barla si kilingo abe to fema mo tambulu min se wo koto kono no abe silani nganya ibe fa xam wala su kitabo ni sunno soso mu jahannama taqulti akutol joti kitabo ni sunno soso jahannama autorutre akili durwante mo buli xam mo buli sila kutaka nama ke kitabo ni sunnoti mo hi bula kan ferna mutakap ikan ta joda ikana malala ikana silangala ikana sikala di ibe hakani silam mo nya hakani alanya isa ala taraji ako sediyata wala fi simanta bil fadila wala fi simantiyaye saybu wala fi simantiyaye wal khairiyya anila khair was-sotoya fama amilu bihi amalnah akuy barta minna farimbe bar la wala karam kutubul kam wama tarakuhu tarakna ni khamin tuje farambol tulaje na kilin insafu yen dalimbe tambela janna ya fem 20 Usman bulu min te saybol bulu na ko Usman ya buluka karam kutubo ko ki habuluka nim faranga min tere bulu min te saybol bulu karam kutubo ko ki habuluka nim ben toto nse taxa jadi be mo ko jabi le kumo to fale me taxa londo ni nta xambaro be bula habe inama mam bu ñañi ni mam mobili ñañi ni nga be inama karam kutubo min le ko je folate alim ne malama iko kay tubatu minna asifa bannantiji barala godo amala mara de amam bullo ala de aha be nile ha talale ñinne mu bulan ko sa xarñati ni def tam xos fay na bulan ko la ala sa xade londo nani godo benta godo me fo tabara ha londo soto londo biti tala godo kunna non te ka ñongo min babla konti godo aje tuantije bari ala godo isa mele imo me sa londo leje abetenne la hakilin alunga silan alanya na mo folo le kuto ni be kitilale alunga silan ala kha barako min la jahangayama hambi men kudu la doto subhanallah ni obe kala foleti limin nata foti khabu ngala limin nata foti e khati go bungala na hakilin kana sikka mo ma na khala soso mo mu furele ti non te min be saya ma konondi mo khanyin ta ala soso ita na mo ma sutra fongo ibe mu nyinaja subhanallah allahu akbar wama tarakuhu tarakna يخمين تجي مفرنسو تجي فيجب على كل من أراد سلوك طريق النجاة أن يبحث عن سيرهم على سهادة أكون مخو نرى سهادة جماعته بيبقى أنت باكلة تردو باكلة كرام كتبوا جافولي أنت يكون جافولي يدون دهما كم مخو لفت كيسو سيلو لا حدون كيسو سيلو لا نيلو تاني عنينك لا إله مخو ترى مجرم بولا بينكم تيكو كرام كتبوا كي خاصة يبول تاني عنيني ني لفت خير وسيلو لا عن سيرهم وأحوالهم أني لقول كينيا وينظر في أقوالهم وأفعالهم إيه لبارو النيل كما كان لسها دينو تويحت خاكا ويجعل ذلك نصب عينيه إكنابو إنياكوتو نصب عينيه كوتو إنيا حتوكا إكن إنيا مكتما تغطي مو كان على جليبول
ويأخذ نفسه بالجد في العمل بما كان عليه يخصو بهم طول ما دي يخنا كيمو وحبيالتي مفنقول كان أبو الكادي كي يخصو بهم تابدي حامو تفنقال دي ويعرض عما يحدثه المحدثون بعدهم بدم مغلق من فليكو ما يكودون ولا لا إله إلا الله. أيكم سايقول لكم أكا سبحان الله. نحكي يا الله نال كتاب وتا إسدي أجي الله بين سوم. سبحان الله. سبحان. أبتني ولا يلتفت إليه. مولها من فليكو ما كي كان يكون في روما ويقول اترم بالتخليها إنفو إذا رأى شيئا مما أحدث بعدهم لي خمو خدي من بلتكو كتو دول فلسيب الكولا كي خينفو لو كان خيرا لسبقون إليه كونين خيرا لو ترم وانتي سيب ولا فلو ترم بينكلا بالله والله. فمن سلك سبيلهم وصل إلى ما وصلوا إليه حقا حقا أكون من بولت فينكو سيلكو إدون تسيلو من إدون تسيلو لا إسسي إسي تمما تنيا فنبلوما ومن عدل عنه فقيل له سحقا سحقا نمني إقرو يغطاس لك طلبو جنفوبيين جنفوبيين أكتو جهنم كيلو لجمعهم وعليك أن تترك البدعة المحدثة التي هي ضلالة وصاحبها في النار أكو بدعة تجي من سلو مفلوتي أتبو بتاتو وهي ما لم يسند إلى كتاب أو سنة أو إجماع أو قياس صحيح غير فاسد ما دام مخو خبارو منك ناس متى كتاب لو حني ناس متى سنة لو حني ناس متى إجماع لو حني ناس متى قياس صحيح لو حني قياس فنا أكو فنا كان تيار أو فنا كان قياس تيار نتدي نحكي على الصفحات فلو الجنتي منكرة بو مؤمن كتاب ينفو هل يخاجو فون من ترى كتاب ينفو بيلا اسم هو اللي كتاب ينفو نبونو بون 35 كلام كتبوكو رحمه الله كل مبحث السابع مورو لن يغولي سادس توكلا بحاجة فيما ورد في القرآن والحديث من ألفاظ يوهم ظاهرها تشبيه الله تعالى أكو لفظ من لا تلغانو كونو أسكي ألنك نيغاجي كنالا أسكي كومي التشبيه والمؤلتالا كومي يجي مؤمن ستشبيه كعلى حالة من تنجويا مسناسي ديتايم كاسكي ينقولمو براكوتو وانت بالمخلوقات كاسكي ينقول يجي ألتالا من تنجويا لا دافن لكوبري أكوتو وانت سبحانه وتعالى عن ذلك علوا كبيرا أكو سنيا بألي أبي كتتار وما كتتار بالا على ندافن ممنو أنا تنا مثال تالي تلولو ده نترم كمال منك وقتو كقوله تعالى يكم على تعالى لكم كان سبحانه وتعالى على العرش استوى الرحمن على العرش استوى كرانكم بوناتا حرف انتجا أكم ماريغو على العرش استوى الرب اللي كانت تقولني أئمة الحاج توبلا تعالى يكوكو على وارتفع ابن كثير على الصح ابن كثير على الصح على وارتفع وكقوله تعالى يكم هل ترى لكم كان يداه مبسوطتان كم من سولم من سيكون فلو السباري يتلو له ده أجي مثال الفلم كم هو سمي منتن يغير ولا دون جمينا أجول يسفلا أنا تنعي مثال التي أني وكنزول الله تعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا وغير ذلك فالناس في ذلك على فرقتين كان حديث منا تقول ينزل ربنا إلى السماء الدنيا إذا كان ثلث الليل الآخر قال ترى سيدنا سنفتو ما نيسو تتسو لبنما أكم مخولو أنا تافو كم أنتو كم مخولو توسك تجنسي فلا فالفرقة الأولى أكو سيفولو السلف الصالح اتلولو ده السلف ما تغير كلمة الصالح ما تعرف لا من الصحابة ما تعرف سبعة والتابعين ناني وأئمة المسلمين لولو آمنوا بها
ako salafu saliholu kol le musid fololti ko wolu saybol to ani tabi'inol to ani misilmanya tongoli ko be malik shafi ahmed wa anis falu amanu biha karan kutubo ko limaniyata ala mahankuto nyulma tenne ihamenya minna amaruha kama sami'u ihala tambitenne ki ihamenya minna ولم يبحثوا معانيها akima kotonyini itulolo kima kotonyini karan kutubo ko kima kotonyini wala ta'awwaluha idum ma fasari saybo le munti kima kotonyini ma fasari bal ankaru ala man takallama biha yahamu gelagi yahamu lata ha komoma minga kotonyani ha fasaru kala. وهذه طريقة التسليم فالندي سلو لجنت أكوت يحكو من يمين يحامتونا التي تعود إلى السلامة من سي إلى دي كسومة وبها أخذ الإمامان أكو كينيا ينفنا الإمام بافلو حينتا أجل ما مالك والشافعي أكو مالك والشافعي إسكا ناتل توقتي تندرون أدي كوريا للكلية أدي كوريا للكلية أي تقولوا ده وأكثر المحدثين ألين حديث كرمه فنبا ننتبه بخاري مسلم أحمد نسائي أبو داود ترمذي حتى ابن ماجه يلبيك حتى إنما فلوين أنا تعرفوا الفرقة الثانية أقول جماعة فلان يقو ما فيها مفعلية mbekumo min bele ni wakati aqida toto santo ta intrenje kuma kan wala kan intrenje sansan wala kono ke moko jena sediya nyen kombe sansan ni ma kono ke boko konye kombe sansan ni ma kono tani hani alhamdulillah wal firqatu thaniya firqatu fulan yoko mutakallimu al khalaf انت عم اهل الكلام اكو متكلم الخلف من لا تسيبوا الكوما نيكت اهل الكلام تابول لما متكلم كمالا الجماعه ناكت مضاف ومضاف اليه متكلم الخلف اقوم غلبان ملنا تني الكوما والكمالا ولو المقتدى بهم غلنتي يا خميل كم على صحيح المقتدى بهم اما بكو اقتدي بهم اقول لكم المقتدى بهم غلنتي يا خميل تاولوها ولها فسري واخرجوها عن ظاهرها كتو من بلانكين مرنالا يحابو كتو تينا وردوها إلى ما تقتضي أدلة النقول إن تفسري وتندي دليلو إحاجي وجن يامنا حابين وما إتولى جيروت أنا تكيتي أكو فالطريقة الأولى أكو جروب فولو ميلفو الأسلم كول بالكسرين سبحان الله والطريقة الثانية العالم أقول بنا تاولو كلون دو بولكاتو بون علي تلولو سيلي كلام كنت بقول علم نملا ما أتبت كرة تعالى أكو فالفرقة الأولى فرقة فلو السلف أكو السلف والبين بون نالا سافلو كلام كنت بقول جينا ما تهورو منك السلف أبتوفو وبفلولتو صالح وبفلولتو من الصحابة سيبولو تابعينولو أئمة المسلمين ولو واللي ما نعتمد تني إما نيانيني إما فسري ورو يها كريم هو بالمين فسري ورو لا كسيلو طريقة التسليم نين مفند سيلوتي دون حكا حكينا منا التي تعود إلى السلامة من سمول دي كيسوما ناكلي إننا ما تعمل فلو كابي كيسو سيلو كان أخلاقيتا إننا ما تعمل ألتالا حالة كيسي أخلاقي إننا بتعمل كل كارسا كيسي تكارسا خلق تمام تام إننا بتكيسو مم غدو كنت يخامر كخلق تله من العلماء من أضلهم الله على علم مغول بيجي لندو كعليه لفلي أبي من ما تنكم متكلم الخلف مغول تني لتعلق إلى عليه الصلاة والسلام أبي من ما أقول ستفترق أمتي إلى 73 فرقة مغول تيتو فولنا لندو كلمة أكتم مغنتي تفولنا إلى لندو إلى فيلي توك على ترى مغل فيلي بل عم بن بعور من نبي موسى بلتي يهون بني إسرائيل نقول كاوتا مال لندو بري من كاوا مال كيسولا
kiso ni man bula mo ko ka halagita karan kutubo ko sila folo wal mu kiso siloti ke mo ko kiso silo ta mu nyani nabutu ke mo ko sila folo wal mustalaf wal siloti aje salafiyya lama toka salafu ni malu puisque salafu kuru fana bida ko to mo na tamiti nya do mu salafu leti barako ko salih ako saybulu ako tabi'inulu ako a'immatulu ko el main ko to nyani ni idum ma fasari bari ha mo annakari mo bulu min nga nyani ni ha fasar ha kuma to takallama biha parce que saybulu moke ako nyille sila folo nyin nyille mu fande de siloti de nyille mu kiso siloti de ako limamu alman bafulo fa ngay netade munna ako alman bafula ma ahmad togofa man abu hanifa togofo iko men min fo falnaltamis lahum ahsan makhraj wato be ni ibangeta bo dula ni may khadima jahangala jahango lon nalu ha مالك ني شافعي لو اكوتو انت كي من دوي لو بيس كوما يلا لكوتو مفا باكا سالم نمر كو شافعي با من ترى ميل جهانغا كي بالكو احمد نونت ابو حنيفه ندي مامي مو فلو ني بلوندي اكوتو انت كو مو فلو يناتا كاجا فيلو كابا فيل حاف كو دول ما تادي يبي ما تمذهب كلينتي كي موكو اكوكو سلاف لبان كولوندو كيلي تولما même folo tugu halaw kan folo lu ni ha ngemil le ko folo ten kan ko tubu yino am ne mayem ni ko lon lo ki bi nin to la génération mo lon na la ya ba fulen ka te mo haja ay berbetege nin hakilo lu ate mo haja ni hikmato lu ate mo la haja mbo mo folo lu a'lam wa ahkam wa afham wa ahsan londo min yene kili groupe fula ñoko matay londo kili hol fo yibal ekoto yalo ngole me lekoto londo kili hol fo bar hadel fo groupe folo la koto hadina londo min fo le koto ni fismantebe folo le bulla a hikma tuto a londito a fusito ni hol ni le ban natay le londo la abele ko me ni samto na julo abele ko samto na julo londo ñene foten bara ko tonte ñi fo be buusi ni fo bullale na hakilinge aljina me nyamina ite laari mo minna no ha groupe fula foten be ni ala tema lefta be kame ini ala tema groupe fula be taja mamma ebe groupe folo dara be gerne lo folo akon tiya telefona no ngema lew bari nta malon sile mo seno groupe folo ngulal nyaminna ke ba sifa nyin karane kan nyin na cd ayna hata nyin groupe folo nyol karam kutubu almu ne malama atal khara la kitabu karanjani tulbe silama ahin karanne ganin tulbe sila ayo imma ya ayyuhal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون يكم يكم لا هذا مدين تلو قلنا لي أكاتل مخمل بتلي مانيا ألو على لبتو على حال كيلا لبتو على كني كودون على الباميكا مؤمن سكما سفاي ميه كودون على نحكي خير أنت مغول كود ألترى أنت من دكولا ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون قال كان كده يكون مغول مرسا وكم باميكا أيوه ولا باكا بدي انتا ميكا الله سخاجة أي تلقوا لنا لباركا يامين كان كده يكون مغول مرسا وكم باميكا لا يسمعون قال تعالى جاني ايو من بيكرنا كي مكو هاي بيكرا جنو لي ريزومي جاون سبحان الله ادم تاين لا انتو نرسا قول قلت لك سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. أكاتل المؤمن بتليمانيا قالوا على لبا على كيل على عليه الصلاة والسلام أنا ألا كون يا البيس المؤمن لا سبحان الله أنا كلاك بس النزاع ما بمهول تيما فإن تنازعتم في شيء النزاع ديسكيسون دو تطبل التيما بس أنت نيسست المهول تيما لذلك خلقهم قلت لها مهول دالي بينك بري فردوه الى الله والرسول كي مو مالك كده قال ارسل على الكتابهم ان كيلا عليه الصلاه والسلام امول كده مو سنا يسفروا كبتو همنتو سبي انت كو كيمين فهموا ابن مفهم لبتو فردوه الى الله والرسول ان كنتم برنا تعالى كان دي بلان شرطي ان كنتم تؤمنون بالله نين خاطر بالايمان يرين علما واليوم الاخر اني لون ذلك خير ولا هدي الله ده واحسن تاويلا ولا فلان بان هدي الله تلكم فلان هدي الله الله سبحانه وتعالى كو يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه اليه تحشرون واتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصه واعلموا ان الله شديد العقاب. أكاتو المؤمن بتليمانيا قالوا على دانكم ناكم تالي أكو تنيا ميكو علىكم قالوا كيلا دانكم عليه الصلاة والسلام ناكم تالي على من فولالي كيلا من فولالي على نغلتي أبات الدنيا نالجام نالما دانكم على حالهم على سنو لها بدم خونا صندوم جلو تيما أكو تو إلا فتكون سنة دانكم أسدينا تيما إنت كأنه بتو ألو سلام فتنونيا من ميسي مهما من كلين على مخا برا سي مو فن من مالا مخا بعد ألو خالو قال تعالى سبحانه وتعالى ألم تروح الدمي عليه حنكتو حقولي كتابه يسوسولا الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله أقوم غزتو على تعالى سوسولا حياة غايب لا شرك فانتو إسيتو على السوسولا حياة قبل الشركوت ألتلاكو سبحانه وتعالى نمنا كيلا لبتو إبت على لبتو ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا نمني كودو ميكي إتم إتي هكوتو ميكي إيه حاكو لتنغا تتنغرو بألتلال إتنتي لكروسلاتي عفو نيما كي من بيتم تروح كيلا ما على الرسول إلا البلاغ قال لك عليه الصلاة والسلام أكو لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين حديث دوت عمر بن الخطاب كيلا حتى من نفسك يا عمر أكم هو الإيمان يا مساخة فناكتا على كيلا لحدياتي عليه الصلاة والسلام حاسيا أدينتي أولو بقوتي مهو بيتي كي بعد إنه أسلوب ولا بارجا أكو ما تيكم أمام بلون نالتو حالتين بيسايبول مبون على بتكيسو لمغولي نها كيلين نسيلان على نيو نكوتو سيوا باماني نمو هو بسيوا ولا إلا سيوا تدنيا جا دنيا سيوا أو دنيا جا لانقايدو قال لك ألتلا مانكي كون لانقايدو تقول هم فكم بولكلا أمانكي نمبر هذا تقول هم فكم بولكلا أمانكي إضاعة دوجنا تقول هم فكم بولكلا حركة إضاعة دوجانيتي ما كتابه لك الكتاب والسنة أمنا كتاب كيف أمنا كتاب الفانتي يوم كيف أنا كتاب التي مغول بيك شو قال ترى كتاب يقول لانخيدو برهان ني برهان با إضاعة الدنيا إضاعة الدنيا ولا بفول كتاب الكتاب ونيال الكتاب فوق إضاعة الدنيا يوم ينجا سبحان الله نحكي لهم السلام علينا نمو هو بتاعنا كيت كم بتاعنا الجنة ليه أتودول فرنا الجنة سيلوستو إيه تدول خارج النسيلوستو إمام كومين يالو كنا تا ديسنا كلمة كيبو ولا متلها تا في تخري أنت سافو بيه أنت لكو حبوا ينباس أنت بنينا مين فويه ولا سهارة إنسان يعني نكو باركو تدون تمبولا يعني نكولا
nsanya ni ne betege nsa résumé la hala tambi ham fanga ina dolu ko ham fanga ha dolu bulam bo fe ni amin menna akan ken kabe da ningile innaka ibn majah qala an auf ibn malik قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على 71 فرقه اقول يهود الفتن فتنتا بيورولني كيلي فواحده في الجنه كيلين دون بار جنه و70 في النار بيورولو بيبي جهنم وافترقت النصارى على 72 فرقه نصارى الفنان بيورولني فلا بيورولني كيلين بيبي جهنم اقوى الذي نفس محمد بيده لتفترقن امتي اقول والله من تول بفتن على 73 فرقه اقول تابت على فوق بيورولني سبا ففرقه واحدة في الجنة أكو فرقة كل بار جنة و72 في النار بيورو لننفلو كابي بتاعنا متات قيل يا رسول الله من هم كدم مولتي ميل بار جنة قال الجماعة كجماعة كرام كتب أجني جماعة ولا كوفني الفرقة الأولى أجني جماعة ولا كوفني هل كيل عليه الصلاة والسلام كجماعة الطرفون سبحانه وتعالى إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. هذا اللي كيل عليه الصلاة والسلام نفسا كينا بارلا لنا لكو كنين كتتي إنا بارلا تعالوا بو ألو باروتو إلا بتتعالي للوما كي تعالى كودو كلاجي أل تعالى كوكو ميلي بيسرالي لجاني بتعالى نينكو بينكو سيتا جناي ولدي هي سريلا كويل مؤمنولتي لون نالكو كوني إنكتا بين سيفاي نينت دني أمي فنكو أحدينو دول سوسو باري كيلا سوسو تلمن كماني كويل كو ميلي بيسرالي لا أول مؤمنة أكوتو ميلي بيسرالي أول مؤمنة سكور سيلاتا أنت من تكيبو سوسو لهم كوتا تابلاجي نتا كوتا بلاجي نها كيلين ألونا لميراني مالتها نمو فولولما نمو فولولو يها كتا سامن نكي نيها أكتا أكلماتي كتا مهمكما ماتي كتا جهويا ماتي كتا دهويا بنوتي نيها من جولا يكني بلات يكني بالاسم بلاتو إلى خير سامن نسيتي nje kato min belate nga kato in from tay to labulu nje londi yina minna nga from tay to labulu nje londi de minna nga from tay to labulu kenya fen jenna nga from tay to labulu na hakile ni ko kibe mo hol kela jom molfi e telephone ante fen di folo mo hol fisir walli akana site mala tono mbe sagila matugu bon abetenne mbe sagila matugu karsa sallaba e bota sallalto karsa sunnaba e bota sunnalto modol hakate bratu wati kile to mujamala to tedinoto surtout ni mo xam mo folo la silo bula hana kiliro kama ngene min mejan mo ni be tilinding illa ftar jannalla illa ftabula lak ran kutubo fanga ko le fanfan ibe kele salafilati ma holo fo nyinga nante ala kumo yi hay mburuka ika kalas ga ka khafara bani kam mol kayo ni soto ko lante bulla ame kumo banin lijot palum be ne sawm ni sine mbe mum fo li ngon nyanji mbe sagila matugu na dino to Ousmane Koye ni be sere ta la telma ko kila alayhi salatu wassalam wal mubulan ko tati akili kila isi la bawro suman walama bawro me suman muktama ngeno le kran kitabo to wal mu kitabo in kran mu na fanga ko ni be bar la dino to isabel ko ala kodi kila ko alayhi salatu wassalam saybul kodi isul fo wal mu dinoti ya mo de butun karsa hakete ne ke ba ko do donte ama amandu fanto bay abel fo ko be la wato fonti jiwo ba ni obi no kenya inte ngele mi metente melate ngena me nya min nete ko be kenya fo 30 ji nte ol fu ñu ko nya halagi ya cewlu mo ko ye akita mo lati saybul trambe min kantul sol fo makangolu isi la kafriya munna
أجلنا من تفرقة فلوتو سيبول تاتول ما مكان بول بولكا ميلوكو كونيكو قال ترى بلاريش سانتو كي بتاك فاتيمات نيتا هو كي سابيتا مكو كافيرو بري مي خايا فلا سيبوليه دانجي من تيملا تريتا تكو كلمه مخو خول سيتي تولنيالا إذا كنت بتعلم كيف فاتيمات يداه مبسوطتان ألما سأكون فلوتو فيني itolko ko bulonte non kana ni ko bulo ibe tal mun nyam xola wala ke mu ko ka kete doliye ko tara munun tan yo xala mo tal dafin la al tara be ko tar mo male al tara be keri inna allaha mawjudun wa anta mawjud al tara be keri ifran be keri munna ini ala mun yo hayot al wala hake ahlul kalam ifatang fatanti le madhaboto bara bi xam kuto do bay na firqatul bi kan nyamina mankurala inshallah berna adna be détail to alen kim batalon ke jahanga direction afana ngin bayle afana nga ahlul kalami fana ngi bayle alhamdulillah ahlul kalam mo jamanti milsa altara ma kuto fasari كي مو كو مو فلو ما فسري يا حالة تنبي كي حالة تنبي جامينا انتو البلن ساكي ونيا